السلام عليكم احبابي الكرام، يا رب تكونوا بخير. ازيكم؟ انا في المنطقه بتاعه 7 ستار، يعني حابب اصور لكم الاحياء القديمه، فطالع هنا بقى وبادئها كده من عند 7 ستار. انا بس يعني ملاحظه في لسه مولات ما اتبنتش، وانا بصور بمناسبه الساعه 11، يعني مش في الزحمه لسه. وتخيلوا من العقبات والحاجات اللي بستغربها جدا في في المناطق التجاريه والاداريه بالذات، وخصوصا التجاريه. المنطقه دي طبعا منطقه المحكمه او منطقه 7 ستار. المول ده معروف طبعا في التجمع، يعني 7 ستار دي المحكمه في وشنا اهوت. وادي مول جديد بيتعمل في المنطقه. فالمنطقه ديت من المناطق اللي هي فيها كثافه جدا، سكنيه، عشان كده تلاقي العربيات فيها زحمه. اكتر حاجه بقى بتغيظني في الموضوع موضوع تعالوا كده الاول البس الحزام عشان هيصفر لحد ما الدنيا البس بس الحزام معلش. العربيه تقعد تصفر لحد ما بطل. بالمناسبه الفيلات اللي في وشنا ديت الحي الرابع فيلات. الحي الرابع فيلات. المنطقه دي بتخدم كذا حي، بتخدم الحي الرابع، وبتخدم الحي الخامس، وبتخدم الحي الاول. يعني اللي على يميننا اللي على شمالنا دوت الحي الرابع فيلات. طبعا بقى ايه، بيحاولوا ينظموا بقى حته المرور في وقفه العربيات. للاسف الشديد من عيوب المكان دوت او المنطقه ديت عدم وجود ركنات او جراشات. عدم وجود ركنات او جراشات. ده بنك السي اي بي اللي في مول الحمد، الاشاره شغاله. الموضوع مشكلته في كده، مشكلته في الركنه، مشكلته في ان العربيات اللي هتيجي، تخيلوا مثلا لو المول فيه 30 محل. بص ده كده ميدان فاصل بيسموه ميدان الحمد. اللي في وشنا دوت الحي الخامس. المنطقه اللي في وشنا دي الشارع دوت فيه سعودي وفيه موبل، واللي في وشنا ده الحي الخامس. اخش قبل ما الاشاره تقفل. يبقى احنا كده اللي على يميننا ده الحي الخامس. الحي الخامس فيه مناطق فيلات، فيه مناطق عمارات، فيه مناطق في عمارات التطوير. الحي الرابع فيه مناطق فيلات وفيه عمارات 3/4. احنا مشينا وصورنا فيديو، هسيب لكم اللينك بتاعه تشوفوه. خلينا كده نخش الحي الخامس. طبعا شفتوا احنا كنا في حته زحمه ازاي. هو ده الهدف من دخلة الشارع ده، عشان اشرح لكم حاجه. احنا كنا في حته زحمه جدا، صح كده؟ طيب دخلنا منطقه من اقدم المناطق الموجوده في التجمع الخامس، وهو الحي الخامس الاصلي. شفتوا لما دخلنا احنا في ظهر الزحمه ولسه داخلين حالا، ورغم ذلك مفيش زحمه. طيب تقدروا تقولوا لي ليه مفيش زحمه؟ هنا مثلا الحديقه اهوت، جنينه المكان. انا دخلت كده الحي الخامس قدرا، يعني قلت اخدش شارع معاكم في الحي الخامس، اوريكم الفلل واوريكم الناس واقول لكم لحظه. شوفوا احنا خرجنا من الزحمه في ثانيه، دخلنا شوارع مش هتلاقوا زحمه، هتلاقوا الناس راكنه قدام الفلل بتاعتهم. الفيلا ارتفاعها ارضي واتنين. وللاسف الشديد في المناطق القديمه ديت كانوا بيستخدموا البدروم دوبلكسات، مش جراشات. عشان كده موضوع التصالح اتفتح في الفتره اللي فاتت. او مول سعودي، او في الشارع، او شايفين سعودي ده الشارع الرئيسي، الزحمه سعودي، او وانا ماشي في شارع داخلي ماشي قدرا كده بدون تحديد اتجاهات، بس بحيث ان انتوا تشوفوا المكان نفسه وتشوفوا التنسيق بتاع الفلل. ودي من اقدم المناطق اللي موجوده في التجمع الخامس، وهو الحي الخامس. دي مناطق الفيلات. في مسجد اهوت، في مدرسه اهيت في وسط المناطق. انا طبعا هشرح لكم على جوجل انا مشيت فين، بحيث ان انتوا تبقوا فاهمين بالظبط الحي الخامس. احنا دخلنا كده الحي الخامس بشكل عشوائي من الناحيه اللي كانت عند مول الحمد، بحيث ان انتوا تشوفوا المكان بالظبط وتعرفوا. لو طلعنا من الشارع دوت هنطلع على الشارع اللي طلعنا على الحي الاول. بس خلينا نكمل في الحي الخامس. ادي مسجد موجود في الحي الخامس، وادي فيلا في وشنا اهيت،
وادي المدرسة في الحي الخامس. طبعا الحي الخامس مناطق، مش حي بس، لا مناطق كمان، متقسم لمناطق ومن ثم ارقام الفلل يعني. بعيد عن الزحمة، طبعا النهارده اجازة فالشارع مش هتحس ان هو زحمة، او المدرسة مش هتحس ان هو زحمة، لان انا بصور بصراحة النهارده يوم السبت، فالسبت ما فيهوش دراسة متعلقة بدراسة. المهم ادي كده لفينا في الحي الخامس. الحي الخامس كبير جدا بالمناسبة، في مناطق فيلات، في مناطق عمارات زي ما قلنا، وفي نفس الوقت في عمارات اسمها عمارات التطوير، الدولة عاملاها، مساحتها واسعة. الفيلا دي خطيرة من زمان لكن شكلها شيك اوي زي ما انتم شايفين. هنطلع بقى على الشارع الرئيسي اللي فاصل ما بين الحي الخامس والحي الاول، اللي بيسموه شارع اخناتون.